الحيط، ساعة كسروا لنا الترنيت، ساعة بالحجر. اهدنا الله، ما لقينا كيف نديرو معاهم. احنا هبلنا هبلنا مع هذه البقعة هذه، هبلنا مرة. السلام عليكم. انا اسمي ابراهيم بسمي، كنت مدير، كنت ملاكم دولي في السابق، لعبت مع الفريق الوطني، واليوم راني عايش في امريكا، عايش في نيويورك وفي مونريال. عندي ولدي بن اللي كان في l'équipe nationale d'Algérie وفاز على الميداليه الفضيه في الالعاب العربية وشارك في الالعاب البحر الابيض المتوسط. اليوم انا جيت هنا عندي مشكل، هذا المشكل من 1990. درت طلب الوزارة والوالي والبلديه، عطاو لي قطعه ارض باش ندير une salle sport. جات المشاكل في الجزائر. عندي ولدي الجمال بلون بلون اللي كان يغني في الصغير مع المانيا، كان يغني في la télévision algérienne، وعنده اغاني في les cassettes sur le marché. تعداو عليه في الشارع، ضربوه، ذبحوه. انا خفت، رحت اتصلت بالشرطه، درت plainte، قالوا لي رفد ولادك وهرب. هربت لتونس. جيت نعاود المشروع تاعي اللي عطاوه لي في 90 باش نعاود نفتحوه ونجي ندير salle sport هنا. لحقت البودواو، مدينة بودواو، رحت للبلديه، رحت لعبوا بيا. عندي كواغطي les papiers تاعي. اليوم راني نحوس نطلب من المسؤولين اعطوا لي حقي. انا ب les papiers، ب l'agrément تاع الوالي، ب l'agrément تاع ال ministre، ب l'agrément تاع البلديه. انا عندي كواغطي وجيت بدراهمي باش ندير une salle sport نعلم بها ولاد بلادي. الان راني نطلب من المسؤولين، ماذا بكم اعطوا لي حقي باش انا نعلم ولاد بلادي. عندي quatre niveau 4 في الهذا، وعلمت في بودو tous les champions de بودو جازوا على يدي انايا، جازوا على يدي انايا. ما كان ندير لكم الاسماوات، راهم منهم des arbitres internationaux، راهم منهم des boxeurs في l'équipe nationale. واليوم الحمد لله حبيت ندخل بلادي باش ندير هذه قاعة تاع الرياضه. عاونوني من فضلكم، حقي نديه. وجهي كما نقول خذ الخباطي على الاعلام تاع الجزائر. واليوم ولدي ثاني la même chose. ها اليوم جيت هنا بنطلب حقي. عندي درت un portrait directement للرئيس تاعنا، وشكيت للرئيس تاعنا، وبعثت des lettres recommandées avec accusé réception، والان ما جاوبونيش. علاه ما جاوبونيش؟ انا جزائري، بدراهمي، بحقي، بدراهمي، فهمت؟ دراهمي. وهذه la salle اللي ندير فيها au moins 10 10 ولا 20 واحد يخدموا عندي. علاش الحقره كيما هذه؟ normalement لي بلاد ترفدني، ها ترفدني بلادي وتعاونني باش au moins نخرجوا des champions، و je suis capable باش نخرج des champions، فهمت؟ هذوك بن شابله وهذوك.